بتذكر إنه كان بيتنا واسع وكان إلي غرفة لحالي وكنا يعني مرتاحين. فجأة صارت الحرب. إحنا قاعدين في ميز، فكرنا إنه إحنا حنقعد أسبوع إشي زي هيك، فإخواتي الشباب بيناموا هين وإحنا بننام في الميز، بس بننام على الأرض يعني ما فيش فرشات. بالعادة إخواتي ما بتغطوش، كتير بارد، كتير بارد هنا بالذات بالليل لما إحنا نروح ننام برد بصير. لما رحنا نروح على الحمام بالعادة ما بنلاقيش مية، ما بنلاقي مية، بنضطر نستنى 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 لحد ما تيجي. بعدين كتير زحمة، يعني ساعتين ثلاثة بنقعد عشان نروح إحنا على الحمام. يعني مش قادرة أتعايش معاهم هين، فاهم علي؟ من كتر ما خلص أنا بدي أروح، بس بدي أروح على بيتي، بدي أروح على صحباتي اللي بحبهم، خالاتي، بنات خالاتي، يعني عن جد اشتقت لهم. وبدنا نرجع لحياتنا سلام، وبدنا نرجع لحياتنا الطبيعية. احنا بنعيش هين، ما بنعيش يعني حياتنا، بدناش نضلنا كل شوي حرب حرب، لا خلص بدنا وقف إطلاق دائم للنار، بدنا نعيش حياتنا يعني زي أطفال العالم.